1 per point 2, 3 per. ورد إن تقرأ سل حجز الناس بتقرأ يكون مثل تهالس نحدهم الناس كان خيبنا أنت خيبنا تأمل له حكي تأمل له علامة مزرعة واقع خف الغالي لأن في هوتاتها لا لا خبلك غالي بعد هو كيرس ما تكاستان برجع يخا مزرعة فرحة يقولك ليش فرحنا زين بدك نحد عن فرح كده نتي تأمل له حق مزرعة كاسي كم زي كي خسرنا ودبلوماسي وطاي مالتي دبلوماسي أجر كذا أكل نحد عني ناتج لك الله بزعبه مزرعة من حزف حكا هوينو سجمال له سجمال نحن هونكو نحد عني تبي تحجزنا ما نم حين حجزنا سجم دلنا يكوننا مش تبي أخذ وفر توهنا قد قد إلا لو نتحجر دي قال لي تبي أنور لو نتحجر أمن دعوتك توفر كوي تغنى أنا نيرترا أكل تبي أخذ الله أنت هذا لا توفر كوي تغنى يكون رجل نجري نزي كلير كيف حقوق كيف زلك هون وعلات سمعت كوك هلو كاختل الله تمزرا ممكن تصلى يبلو أنا زربا أيتي أوفيشالي وقعزه هلو جن لك نعمت جنبار بجينا حمود نحن أنا بتبي الله أنت عين السمع يقدر نت جنبار زملكت كوينو نربط على مجرشة من قصي تبي أن نحن عز حجي بريسيرش جروب وجزله نحن بوق علوه ناي جنبار بجينا حمود وقع وزخانة مجلسون كذلي ويتا ناتور الدقيق ناتون تعشمو أنت أيو وانا تيسي سيده حيلي زي بالك سقط ولا لك عمله ذا يكون يتخاف ولا لك حسابك ونصر كون له حزبون كسعبك كسمعك نسخه قالس انت هوينو ابزي مرغصيها ردو ነገር كون له معناته كزي كوين وچو تگمطلك هي وچو اساس عليها نحد اني بعيبو تهاجرات اساس الله لك صباح نكونات ايثيوبيا تكون تكوينا قالسها زيرو يكون زلو معناته امو تحسابك ما بتصلا يبلون بلك تخدم له لك اسكتبل عليك كم باسي تسكف وتفرح بالكان مبالي